ننبيك حسينا ما زالت الذلة فينا هيهات، وما زلنا ننسج النصر عباءات من لون الصحراء رايات. ننبئك حسينا عن ثورة تسعى لاستدراج الطيران الحربي لحلف الناتو بعدما تعذرت الاستعانة بالطيور الأبابيل، وعن ثورة تقاتل العروبة بالإسلام، إسلام ينطق الشهادتين بلكنة ولهجة غربيتين مريبتين. ننبيك حسينا بأن الأسماء قد تبدلت كما الأدوار، فالعراق غير العراق والشام غير الشام وجيشها غير الجيش، فهذه ساحات عاصمة الأمويين قاتلين ترفع صورة حفيدك والراية، تهتف شعاراتك وتصدح عزة عنفوانا كرامة وإباء، وهوذا شعبها يعاقب اليوم على نصرته من ينصره وعلى حبه من يحبه، ويحاصره الأعراب بغضا منهم لأبيك. أنت أحمد العربي الذي سيكسر الحصار، أنت معين الدمع والنبراس وملهم أشرف الناس. ننبيك حسينا ما زال الناس عبيد الدنيا والدين لاق على ألسنتهم، يحوطونه ما درت معايشهم، فإذا محصوا بالبلاء قل الديانون. ننبيك حسينا ما زلنا المرابطين على الثغور في جبل حبيب علي أبي ذر، ننهل من معينهما زهدا حكمة ثورة ونجيع قوافل، نعيد وكيان الفارسي حفر خندق سلمان استعدادا ليوم موعود يرونه بعيدا ونراه قريبا. ننبيك حسينا بأن الشبر قد عاد وشبثا قد ساد، ويزيدا كما اسمه قد زاد وزاد وزاد، فما أولهنا إليك اشتياق يعقوب إلى يوسف بعدما أدركنا برم الحياة مع الظالمين وسعادة الموت على حبك في سبيل ربنا وربك. ننبيك حسينا أن لعنة الله قد صبت على الظالمين في العام المنصرم صبا، كذا صار دم حفيدك الإمام الصدر أو عتمة زنزانته سكينا وذباحا، فسبحان ربنا من ممهل غير مهمل، إذ كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده. ننبيك حسينا كذا صارت الأرض كربلاء وصار اليوم عاشوراء، ندنا ترى الأرض وجذوة في تاريخ هذه الأمة لم يستطع رماد السنين إطفاءها. ننبيك حسينا كم نعاني من آل ثاني وثالث ورابع، أعاريب ليست عند الله من أحد. وننبيك حسينا والله لن يمحو ذكرنا، والغد مصاب واحتساب، خرجنا عن بكرة حبنا والعشق نجدد العهد والوعد، ندرك أن أمك تعدنا بالأسماء والأنساب، أين الرجال أين الشباب، تتقدم قبل عبور الصباح، نملأ كل ساح كموج البحر كسطوع الفجر، نرفع الدموع رايات، والهتاف من زمن الحسين هيهات منا الذل هيهات.